تاعنا تاع اليوم في وهران مع خويا وحبيبي يونس للسياحة والاسفار. يونس واش تقول لهم؟ كيف الحمد لله لحقنا بخير. رانا في كيما راكم تشوفوا الاجواء اللي راح يديرها لنا خونا يونس في الرحلة تاعنا تاع اليوم. وراه معنا خونا وحبيبنا. السلام عليكم خالتي، اول خطره نروح في هذه الرحلة وهذه الرحلة منظمة الله يبارك و en famille وما كاين والو مشاكل، تتهناو ارواحوا مرحبا بكم. هكا الحباب مرحبا بكم مع خونا يونس السياحة والاسفار. الحاجة المليحه اللي هنا في وهران تتحس باللي بدلت ولاية وراك في ولاية خلاف، والله روعه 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 وما شاء الله، لنا بزاف شابه. هيا عبدو. كيما هذا اللي راه قدامي هنايا البريد المركزي تاع وهران، كيما حنا عندنا la Grande Poste. ها كيفاه هذه هي وهران، تجي تحوس تمتع تنحي على خاطرك. ها الطرف، هذا الطرف تاع وهران، ها ديروا له stop. ها كيفاه ومورايا كيما راكم تشوفوا Disco Maghreb. اللي انا ما نخدمش Disco Maghreb، انا Disco Algérie يا حبيبي. وهران إنها ليست إسبانيا ولا بلد ثاني ولا إيطاليا، إنها وهران عاصمة الثقافة، بلاد الزهو. ها ولا لا لا oui، واحد يحوس يخرج ينحي على خاطرو. الحاجة المليحة هنا في وهران وانت تتجول فيها تلقى طريقة تاع البنيان هنايا حاجة خلاف، حاجة واحدة أخرى كامل. هنا في وهران تتحس باللي بدلت مدينة، بدلت ولاية. روعة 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 روعة. مع اللي لقيت الغاشي هكذايا في الهواء الطلق وانت تاكل الكران. شغل في باب الواد يا مو شايف يا خو، هذه هي. احنا عندنا كرانطيطة وهم عندهم الكران. وي حبيبي خويا العزيز يا وهران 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 يا باهية بزاف شابة الله يبارك. قولهم قولهم وهران، قولهم وهران باهية وساهية. باهية وساهية واليوم بزاف. واش تقول للأحباب اللي راح يولوا يزوروك ويديروا رحلات معاك؟ كما قلت لكم يونس السياحة والأسفار والسياحة وتحلى الحياة مع خويا. مرحبا بكم l'équipe، مرحبا بكم. سماعهم سماعهم، نخدموا en famille عائلة 100%. مرحبا بكم في اي وقت. كل سمانه كاين 3 programmes، des fois 4 programmes، يعني ما تعجبوش خرجه تعجبك deuxième، ما تعجبوش deuxième تعجبك troisième. كل سمانه 4 programmes، وان شاء الله مور الباك ان شاء الله راح يقلعوا les programmes تاع نباته، الشرق، الغرب، تونس، كامل promotion. الحاجة اللي انا نزيد نعلمكم بها هو ما قالكمش ولا غير اسعار في متناول الجميع، في متناول الجميع. تروح وين تحب، راني رحت معاه بسكره. رحنا مسيله، رحنا بوسعاده، رحنا سطيف، رحنا تانيك دلس اللي روعه روعه بزاف دلس. واليوم كيما راكم تشوفوا رانا في وهران، هاي ليك رانا اسمها البلاصة فكرني Front de Mer. وفي الفيديو الجاي تشوفونا سانتا كروز. يا خويا يا خويا بيبي اختي حوسوا بلادكم. السلام عليكم. ها خويا. l'équipe ça va لاباس؟ Stop خويا، مع هذا يتحلى لك الخرجه. شفت كيفاش؟ ارواح برك، قول لهم قول عندك لهم. دراهم ما عندكش ارواح برك، ارواح تحوس. ارواح يا خويا، شوف بلادك. شوف بلادك، حوس هذا بلادك. صح. خطيك يا تيدوش مراد يا حبيبي. ان شاء الله تكون عجبتكم la journée تاع اليوم مع خونا حمزة والشيفور قائد الرحلة الياس. هكذا خويا الياس، هكذا يا صحيح صحيح خويا الياس، ربي يعافيك ان شاء الله. خويا الياس كما قال لكم الياس الرحلة familiale 100%. هكذايا خويا حمزة واش تقول لهم؟ اللي حاب يجي يكونتاكتينا يونس في السياحة، وراكم تشوفوا كل يوم رانا كل جمعه وسبت رانا نديروا الرجه. شوفوا les vidéos تاعنا تعرفوا بلي نخدموا غير les familles، ما نخدموش باش نخدموا خلاص، يا نخدموا خدمة نقية ان شاء الله. هكذا خويا اللي حاب يجي يكونتاكتينا يونس في السياحة، السياحة والاصفر السياحة صحيح.